ها استاذ امرني. انت مو تشتغل عندي غير تقولي الي امريني. وحيد، حاول لا تتاخر هالايام بالكلية، لانه سله عندها مشتريات هواي. تؤمر امر استاذ. وبعدين انت ليش ما لابس بدلتك؟ ست جاي من الكلية، شلون البس البدلة؟ ما يخالف ما يخالف، خلي لك بدله بالسيارة. صار استاذ. حضر لي نفسك، تاخذني توديني للمطعم، وبعد ما اكلنا المطعم عندي shopping. تمام، راح انتظرك بجراج السيارات. باباتي على كيفك ويا الولد شوي. بابا هسه انا متدخله بالسايق مالتك؟ انت ليش قاعد تتدخل بالسايق مالتي؟